سلام البنات، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله صراحة واخا الجو سخون كتعجبني الحريره نديرها مرة مرة. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسمها معكم، صحية بالخميره بلديه، كتجي من الذ واروع ما يكون. المهم ما غاديش نطول عليكم، ندوزو الطريقة والمقادير في نفس الوقت. بسم الله على بركة الله. عندي هنا في هاد الكوكوط كنحتاج واحد الحبة ديال البصله صغيرة محكوكه، كنضيف عليها مطيشه اللي سلقت من قبل، 4 الحبات ديال المطيشه سلقتهم مع الماء، ملي تسلقوا كنطحنهم وكنصفيهم في الصفايه، وكنضيف عليهم واحد الحك صغير ديال المطيشه ديال الحك. المطيشه اللي تخدموا بها من الاحسن تكون حمراء وتكون بلديه، الا كانت حمراء مزيانه ما غتحتاجوش كاع الحك ديال المطيشه، ولكن غتكثروا شوية، غديروا واحد 5 مطيشات ولا 6. من بعد كنضيف الربيع، درت انا قبطه ديال القزبر، قبطه ديال المعدنوس، وقبطه ديال الكرافس، نقيته وغسلته مزيان وقطعته. كنضيف الزلافه وكنخلي شوية حتى الاخر، وكنضيف العظومه وشوية ديال اللحم. صراحة الحريره بالعظومه اكثرية العظومه ماشي حريره، كتجي واعرة بالعظومه. صافي. بالنسبة للتوابل كنضيف الملح على حسب الذوق، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير، واحد العود ديال القرفه كيعطي واحد المذاق رائع، والسمن ضروري في الحريره. انا ما كنديرش الزيت، كندير السمن، ملعقة ديال السمن، وضروري من الحمص كما شفتوا معايا. الحمص انا راه مرطباه وكنفسخوه، كنحيد ليه القشرة، صراحة كيجي بنين بزاف. صافي. وكنخلي المكونات كيتشحروا كاملين مع بعضياتهم. بالنسبة للعدس راني مرطباه في المطيب، وحيت ديال كندا راه دغيا كيطيب، ما كنضيفوش من الاول. صافي. كنمرقو بالمطيب وكنسد على الكوكوط حتى كتقرب طيب، يطيب ليا الحمص، كتبقى ليا ديك 10 ديال الدقائق عاد باش كنحل على الكوكوط وكنعاود نضيف العدس، كنسد عليها 10 ديال الدقائق. ملي كدوز 10 ديال الدقائق صافي كنحل عليها، كنلقى داك اللحم طاب، وحتى ديك العديسه اللي ضفت في الاخر حتى هي طابت. وغادي ندوروها بالخميره البلدية كما شفتوا معايا. بالنسبة للطريقة ديال الخميره البلدية راه عندي déjà في القناة شاركتها معاكم، كتجي واعرة بزاف، يا سلام يا سلام، هاد الحريره كتجي بنينه بزاف. صافي. هنايا درت شوية ديال المقارونيه كيف ما شفتوا معايا، واحد الزليفه غير صغيرة ديال المقارونيه هكا كندوروا بها الحريره والخميره البلدية. بالنسبة للخميره البلدية راني درت شوية ديال الخميره البلدية وزدت عليه شوية ديال الدقيق ديال الفرينة البلدية، وطلقتها بواحد شوية ديال الماء خففتها. صافي. ودورت بها الحريره، وكنصحوا الذوق، كندوقوا الحريره على الملح ولا خاصها شوية ديال البزار ولا شوية ديال الملحة. صافي. هنايا ملي كيطيب الدقيق، المهم انا كندير ديك المقارونيه عاد باش كندير التدويره الخميره البلدية. صافي. ملي كطيب ليا ديك المقارونيه كنعرف راه الخميره البلدية حتى هي طابت، لان غير الدقيق في الدقيق. صافي. ومن بعد كندير ديك الرشه اللي خليت ديال الربيع اللي فيها القزبر والمعدنوس والكرافس، كتجي من الذ واروع ما يكون. كنتمنى تجربوها بالطريقة هذه، وكنتمنى la vidéo ينال اعجابكم.